مرحبا بكم من جديد في قناتي. اليوم باش نشوف مع بعضنا طريقة إعداد كيكة اقتصادية عائلية مناسبة جدا لفطور الصباح واللمجة للصغيرات، حاجة صحية مخدومة في الدار. ما نطولش عليكم باش نشوفوا المكونات وطريقة التحضير بطريقة سريعة باش ما تقلقوش من الفيديو، وإن شاء الله مشاهدة طيبة وبحول الله تعجبكم الوصفة. فقط الضغط على زر الإعجاب والاشتراك حتى تصلكم وصفاتي، وصفات سهلة اقتصادية وناجحة. المكونات باش نتعدى طول للمراحل باش ما نطولش عليكم. عندنا 8 بيضات باش نضيف عليهم 350 جرام سكر، نخلطهم بالباهي بالركاضة الكهربائية وإلا باليدوية، المهم نخلطه بالباهي حتى يذوب السكر، ونضيفوا عليه 2 ساشيات سكر فانيليا مع البيض، 2 ساشيات سكر فانيليا و350 جرام سكر. هذولا نخلطوهم مع بعضهم بالباهي ونرجع لكم. بعد لركضت البيض والسكر فانيليا بالباهي باش نضيف توا عندي قشور تاع برتقان شايحة رحيتهم، هذا يعطي نكهة جيدة للكيك. وحاجة اختيارية لوز مرحي، تحب تعمل تحب ما تعملش. ونعاود نحرك الخليط متاعنا بالباهي. توا باش نضيف القليل من الزيت ونعاود نحرك كيف كيف بالباهي. بالنسبة باش نحط ال four يسخن على 200 درجة، وباش نطيب الكيكة هذه في بلاطو 30 على 40. هذه التفاصيل الأساسية. عندنا بلاطو 30 على 40 ونحلو ال four يسخن. نخلط توا الزيت بالباهي هكا في الخليط حتى يتجانس الخليط، ومن بعد باش نضيف عليه الخميرة، 2 ساشيات خميرة حلويات زوز، وباش نضيف معاهم 350 جرام فرينة. هذه مكونات الكيكة متاعنا، كيكة بسيطة سهلة ولذيذة جدا. بعد حركنا الزيت كيف كيف خلطناه، توا باش نضيفو 350 جرام فرينة تدريجيا ونخلطو كيف كيف بالركاضة الكهربائية. بعد صبيت تقريبا نصف كمية الفرينة وحركت. توا باش نصب 2 خميرة حلويات، ما يقارب 20 جرام من خميرة الحلويات، 20 جرام خميرة حلويات. بالنسبة للفرينة راهو باش نصبو بالطريف وقت نتحصلوا على القوام المطلوب ونحبسوا، خاطر مرات ثم فرينة تشرب لنا الخليط. باش نضيف شوية فرينة هكا مع الخميرة ونعاود نحرك ونتبع، ما نصبش الكمية كاملة 350 جرام. نخلط ونرجع نشوفوا مع بعضنا القوام اللي تحصلنا عليه. هذا القوام اللي تحصلنا عليه. باش نزيدها شوية فرينة أخرين من 350، هذايا اش تبقانا باش نضيف منه شوية أخرين ونعاود نخلط من الأول وجديد. هذا القوام اللي تحصلنا عليه بعد لا اضفت 350 جرام كاملة تاع الفرينة. يعني الكيكة بتاعنا 350 جرام سكر، 8 بيضات، 2 خميرة، 2 سكر فانيليا، القليل من قشور الليمون رحيتها، لوز اختياري، القليل من الزيت، و350 جرام فرينة. هذه مكونات كيكة اقتصادية عائلية وتجيب بنينة شيء كبير. ما تنسوش الضغط على زر الاعجاب والاشتراك حتى تصلكم وصفاتي. توا باش نصب الخليط في الطبق متاعنا 30 على 40، ندهنه بالزيت، من بعد نرش عليه هكا الفرينة ونصبوا الخليط متاعنا. هذه الكيكة متاعنا صاي كملنا حضرناها. صبيتها في البلاتو باش نحطها في ال four. قلنا نسخنوا ال four على 200 درجة، باش نحطه على 150 درجة تو. بالنسبة للكيكة زينتها من فوق بالجلجلان، انتوما اختياري التزيين كل واحد كيفاش يحب يزين. ان شاء الله بحول الله نرجع لكم من بعد لا تحضر الكيكة. تو رجعت لكم من بعد لا حضرت الكيكة متاعنا، كيكة عائلية اقتصادية، كيكة حجم كبير. ننصحكم تجربوا الوصفة وبحول الله تعجبكم. وصفة خاصة للنساء اللي تخدم، اللي تحب على حاجة للفطور الصباح ولا لمجة الصغيرات، حاجة صحية ومخدومة في الدار. تجربوا الوصفة وبحول الله تعجبكم. وتوا ما بقالي كنقولكم ما تنسوش الضغط على زر الإعجاب والاشتراك حتى تصلكم وصفاتي، وإلى اللقاء في فيديو جديد.